مسكينة فرح أم لسبعة أطفال واللي شفناها في حصة اليد في اليد، محسن عطالها قطعة أرض وبناولها سكنة. اليوم ظهرت في فيديو قالت أنه صاحب قطعة الأرض دار عليها وخرجها من السكنة وراها برا مقيوسة مع أولادها في الشارع. في المشتى راهم يطردوا فيا، قلت لي ما تخرجيش، راك عاقل عليا. قلت لي في المشتى نضمن لك ما تخرجيش، وقلت لي ديروا، قلت لهم ديروا لي تغميق في القضية، قلت لهم حقوا في القضية وديروا تغميق في التحقيق. فرا التحقيق اللي حققته اخويا، ها ما طردوني، ها ما قاسوا لي، هما قاسوا لي قشي، لويسي قاس لي قشي، ومحمد بابا جاب خمسة تاع الناس ومعاه ولد اخته ستة بالبوشيه، بالبوشيه، شوف بالبوشيه دخل لي للدار حتى خرجوه اللي شافوه. شوف شوف، وعندهم الاختبارات ولادي، ما تخافش الله، عندي خمسة يقراو وزوج صغار. البنت مريضه بال cancer، الولد مريض بالسكر، والراجل فيه tuberculose. علاش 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 والي ولاية تلمسان؟ علاش علاش اخويا؟ علاش عطيتهم التسخيره؟ علاش علاش عطيت لهم هادي؟ علاش علاش اخويا؟ علاش علاش انا ماشي ضدك؟ علاش هادو ماشي ولادك؟ ظلمتكم، فاش عكرتكم؟ قولوا لي فاش عكرتكم، فهموني. جبتوها لي في الاختبارات وقصتوني، شفتوني مقطوعة من الشجرة وما عندي تا واحد. علاش؟ قطعتوا ياسي ما عندي تا واحد، قطعتوا لي ياسي اللي ما عندوش اللي يوقف معايا. وراهم ناس القلعة اللي بناو، وراهم ناس المحسنين، وراهم وراكم يا ناس المحسنين اللي بنيتوا لي الواعي وتقولوا راني نكذب عليكم، راني في السرقة مقيوسه بسبع بزوج. وين بيت ولادي اليوم وعندهم الاختبارات؟ وين؟ علاش علاش؟ حسبي الله ونعم الوكيل. راكم تشوفوا هاما دو خرجوا لنا كامل صوالحنا، شنو وين نهودوهم؟ راكم تشوفوا صوالحنا وين راهم مقيوسين. تشوفوا هاما تشوفوا وين رانا مقيوسين. تشوفوا ولادي وين راهم مقيوسين قدام ديار الناس. تشوفوا ولادي، وتشوفوا ولادي وين راهم كاع، هذاك نصهم راه من هنا. شوفوا وين راها السلطات، وين راه تبول، وين راه وزير العدل، وين راكم؟ ولا normal عندكم عادي؟ عندكم عادي تقيسوا بزوز، تبنيو لهم وتقيسوهم. بنات لهم حصة اليد في اليد، معاهم امين اخو المساكين والناعم والشربال بدر الدين اللي تبرع عنا ب 130 متر وبالموافقه تاع محمد بابا، صدقه جارية. عندي جوج مو عليها وكاع عندك هاكا مليحة. عجبكم هاد البزلام يبكيو؟ هكا غاية. تشوفوا، شوفوا احنا مقيسين في زنقه، فراها العدالة.